ما زعلانة. لا. أنا زعلانة. أنا ابن الحرام مني. أنا زعلانة ابن الحرام. أنا دماغي أنا دماغي أنا دماغي رنا هو إيه؟ رنا رنا هو إيه؟ رنا هو إيه؟ رنا هو إيه؟ شو بقى؟ جهاد، مش انت يلي لازم تسأل السؤال، يلي مرقت فيه رنا مش هين ابدا. لك كانت عم تصرخ وتضرب على بطنها وتقول موت، بدها تقتل ابنها، هيدا اللي قضت كل هالوقت عم تدافع عنه. رنا مشوشة هلا كثير، صدقني بس ترتاح رح بتصير كثير منيحة. في شيء مش صح. شيء مثل شو يعني؟ أنا بعرفها لرنا، أكيد في شيء مخوفها. إذا في شيء مخوفها أنت لازم تعرفه أكثر مني جهاد. لك خلص خلص بقى، ما كان عندي غير حلول، وعيت على لعبة شفتكم كلياتكم مشتركين فيها، خليتوني شك بكل شيء حوالي، بكل حدا، حتى بحالي صرت عم شك. فيك تروق جهاد؟ انتو فيكن تنسوا؟ أهلين أختي، أهلين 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 أهلين، فوتي فوتي سوسن فوتي. أهلين، تفضلي ارتاحي، تفضلي ارتاحي. أنا نازل جيب بقية الأغراض. تفضلي سوسن، ليش واقفة؟ يو شبكي سوسن، ليش هيك واقفة؟ فوتي فوتي، أهلين وسهلين، فوتي حبيبتي، أهلا وسهلا. يا أهلين يا سهلين، أهلين يا عمري، شرفتوا. يا سوسن يا حبيبتي، بكفي بقى، حاجة تعذبي حالك، حاجة تتعبي حالك، ساعدينا مشان الله لحتى نقدر نساعدك. إن شاء الله. كيفك؟ افتح لي please، بدي اغير على الجرح. سامحني على العيشة اللي عيشتك إياها. بس ما كان طالع بإيدي شي، والله ما كان طالع بإيدي شي. يا ربي وين رحت يا أمي، وين رحت؟ رامي يا أمي يا أمي.